مرحبا يا شباب، فيديو جديد. طبعا قبل ما يبلش هذا الفيديو، نزلت هذا الفيديو يا شباب، روحوا شوفوه قبل ما تشوفوا هذا الفيديو. تعالوا كملوا هذا الفيديو، فاللي ما شافوه يروح يشوفوه ويكتب لي رايه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو لانه تعبت عليه شوي، يعني مو كثير. هلا رايح على النادي، اليوم ال off كان تبعي، ما صورت اول ما صحيت، بس يعني خلص، يعني ما في داعي، فبصور لكم بالنادي. طبعا شباب وصلت هلا على النادي، راح احمي وبلش. اول تمرين بار chest press. خلصت نادي هلا، فرايح اشتري كم شغله وراجع على البيت. وصلت هلا على غرفة، راح اتحمم، بعدها راح اطلب اكل. تدروا شو راح اطلب؟ جحا. شوف الفيديو، صار عندي 11 subscriber يا شباب. اعتذر، الفيديو اللي نزلته هلا ما كان فيه له نهاية واضحة، قررت انهيه فجأة وانا عم بمنتج. احاول اني اطور المقدمة واطور النهاية، والباقي المحتوى راح احاول انه يكون ما فيه تقطيش بالحكي كثير، يكون واضح الحكي، ما هو مثل الفيديو الاول فيه، لانه عرفتوا هيك كان عم بصير. الفيديو الاول كان فيه نقاط عم بحكيها ما عم تكمل، فعم بضطر اقطشها. ما قدرت كثير صور بالنادي لانه كان ما في مكان صور. وينه لوكاس يا شباب؟ خلينا ندور على لوكاس قبل ما نجيب الاكل، بس اتوقع لوكاس ماله هون. اتوقع. طبعا كالعادة وانا عم باكل لازم اتفرج على شيء. Guys، نفس هذيك المرة guys. To do that. We'll check out. We'll fix. ولا حدا يرجل. يا شباب اخذ تاكسي، شوفوا مين معي. Turn left. لوكاس، say good morning to guys. In Morning, guys. طبعا نزلت امبارح الفيديو مكتوب انه بدبي. انا كذاب، مالي بدبي، انا بالشارقة، بس يعني جنب بعض. ويعني حاسس انه في كان شوية اقبال، لا ما في شيء، يعني ما في هداك هذيك. محتواي. بس لا، بلشت شغل حاليا. هلا وقت وصلت تذكرت اني انا ما جبت الدجاج اللي جبته اشتريته امبارح، على الاغلب جحا. بدي اصور مع مين؟ مع كاتشارا guy and the same Chinese guy. See? الفيديو اللي نزلته هلا حاسه عم يجيب شوية تفاعل. تقريبا كنت صفر مشتركين، صرت 27 مشترك، 28 حتى هلا زاد واحد. فيعني حاسس انه في امل وهيك، حاسس انه في بدي اعمله ما حيروح على الفاضي، لانه بتعرفوا انتم في ناس بتضل سنين باليوتيوب عم تحاول تنزل تنزل ما تطلع نتيجة. لسه عم هداك هذيك، لسه عم بطور نفسي بالتقديم تصوير. راح اشتري مايك، راح اشتري tripod، راح اشتري شاورما جحا اليوم. يا شباب هي شيف حفصة عم تشوف الفيديو تبعي. ما هلا بدنا نعمل بيض لشيف حفصة، يلا محتوى. حفصة شافت البيض تبعي بالفيديو فبدها تقلده. تقليد. تقليد. يلا هاي شباب لوكاس imbécile. صوت وياي. لك بس ولا شيف حفصة ما بيصير هيك. شيف حفصة صار بدها مصاري لانه حطيت لقطة بالفيديو. طب ليش هيك قشرتيهم قبل ما اصور؟ محتوى هي حساب المحل. خليني اقلبه، خليني اقلبه. طب شيف حفصة بتحط على البيض كمون. ليش انت شو بتحط؟ مين بياكل بيض مع كمون؟ ايوه ايوه الله. ما انا نسيت اجيب الدجاج تبعي، جبت لحمه، ما في حدا رح ياكل معي، بس رح اكل لحالي. فهمنا. رجعت البرجر، رح اعمل شاورما مصرية. لا نغسل البندورة برجع لكم. ألف ليلة وليلة. يعني تمشي الحال. شاورما مصرية طحينة وباللحمة المشبرة. البشدونس. لوكاس, you love me, yes or no? Why not? Yeah, always love you, love you, love you. You don't love me back. You are busy, me not busy. Bro, nobody. وألف ليلة وليلة. Me, I take video والله. I will put you on video. Patricia, please, baby. No, this one is not good. It's very bad. You sound like. طبعا ملح، فلفل اسود، خل. So fast. You can't take yourself No, no, it's okay. Just put the The owner wants alright. Little, little. You know, what? No, no. ألف ليلة وليلة. هلا بدنا نحط البصل. نحط البندورة هلا على اللحمة. شوية خل. يا هلا صارت طحينة. وبكده يا جدعان تبقى الطحينة جاهزة. طيبة. طبعا هي الشاورما كنت انا اكلها بالسعودية عند مطعم تركي، ما بعرف كيف تركي بيعمل شاورما مصرية، مشان هيك انا هلا عم بعملها. شو رايكم يا شباب؟ يومين. Okay. شو رايك شيف حفصة؟ Like الوجبة بعد التمرين كثير كثير طيبة. خلصت اكل يا شباب، كان الاكل يعني كثير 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 طيب، وانصح الجميع بتكرار الوصفة. طبعا انا الفيديو الماضي نسيت لكم، او مو نسيت، انا مالي حابب كثير احكي بهالمواضيع. يعني يعجبه الفيديو يا ريت يشترك ويحط like ويفعل جرس التنبيهات ويعلق صورتي عنده بالبيت كمان، فهيك بكون انا ممنونك كثير يعني تعلق الصورة. Say something to the video. You're famous now. Please subscribe. Voila. I love this guy. See, show. Oh my Dance, dance for God, me. bro. طبعا يا شباب هذا آسد. تليفوني راح يطفى فيه 12 ومالي جايب الشاحن تبعي، 3 دقايق ما لا هالمرة بقى لي نص ساعة مو 3 دقايق. ما بعرف احكي يا شباب، شو هالشي شيف حفصة؟ راح شباب، بشوفكم بالبيت. طبعا يا شباب بحبكم انا كتير يا حبيب. وصلت على الغرفة، بدي البس واروح على النادي، اشوفكم بالنادي جاي. طبعا هلا وصلت على البيت، اتحمم بعد اكل، اكل زي ما انا عم اكل اتفرج على شي شغله. مفيش أخبار عن فريدة؟ I think this Airbnb is the one that set off طبعا يا شباب قبل ما اكل انا كتير في عندي افكار سارقه من الاجانب، فاشتركوا بالقناه مشان اقدر انفذها، لانه اذا ما اشتركتوا ما حقدر انفذها. حبايبي. جيت على الصلاة، فعلى الأغلب رح صلي بالشارع، لأنه أنا ما على الأغلب أكيد رح صلي بالشارع لأنه ما في مكان كالعادة. تفرد بالكمال والجلال. Hi to Joseph Vlog. Subscribe, subscribe, subscribe in my channel. Okay, guys. كنت قاعد باكل بسلام ولا شوف شيف حفصة جاية معها شوكة. ليش جايبة معها شوكة ما بعرف، يعني انه ما في شيء هون يتاكل اصلا. صار لي ساعة عم فكر، رح اطلب هاي، رح اطلب هذا المايك، رح يتطور محتوى يعني بعد ثالث فيديو. تم الطلب بنجاح. مش يلا taste, yes or no? Very good. Very good. راجع البيت يا شباب. لا وصلت على الغرفة، اليوم ما في نادي. لوكاس يا لوكاس. بفكر اني انهي الفيديو هلا لبين ما يجي المايك بكره وال stand اللي طلبت. اشوفكم ان شاء الله تعالى بالفيديو الجاي. لا تنسوا تشتركوا بالقناه وتفعلوا جرس التنبيهات مشان يوصلكم كل شيء جديد رح نزله. كان معكم يوسف من قناته الجميله يوسف.